مساء النور خوتي المغاربه، نتمنى تكونوا على خير وبخير فين ما كنتوا في المغرب او خارج المغرب. الصحراء الشرقيه تجبدات في موضوع في ندوه صحفية دارت هذيك السيدة المسؤولة على المديرية الملكية المسؤولة على الوثائق التاريخيه، وبالتالي جبدات يعني نقاش كبير وجبدات صداع الراس للجزائريين. تصوروا 60 عام والمغرب ساكت وما كيهضرش وما كيردش على الجزائر وتابع طريقه وخدام خدمته. اول مرة المغاربة كيهضروا على الصحراء الشرقيه، اول مرة المغاربة كيهضروا على الصحراء الشرقيه. شوفوا كم التوتر اللي خلقات عندهم في الاعلام ديالهم والفوضى اللي خلقات عندهم حتى داخل النظام العسكري ديالهم. كلهم كيهضروا على هذه القضية وكيحاولوا يمرروا من خلال الاعلام ديالهم بزاف ديال المقالات اللي كتوصف بان المغرب بلد توسعي وبان voilà المغرب حابين يملكونا وحابين يديو لنا رزقنا وحابين، لان هما بلسانهم كيقولوا انها الحدود الموروثة عن الاستعمار ولات دابا بغينا ناكلوهم ولات ديالهم. وتصوروا كنا دابا حنا 60 عام هذه كنهضروا على الصحراء الشرقية وماشي الصحراء الغربية اللي هذيك راه حنا فيها ديما من النهار الاول، كون رجعنا الصحراء الشرقيه. شتي علاش خصنا دابا كاملين نساو قضية الصحراء الغربية ونبداو نهضروا كاملين على الصحراء الشرقيه. خص الصحراء الشرقية ترجع. وبالتالي اي واحد في هذا التيك توك ولا في فيسبوك ولا في يوتيوب ولا في انستغرام ولا وسائل الاعلام الورقية اللي قلالت ولا الالكترونيه، كلشي كلشي كلشي، المرئي والسمعي البصري، كلشي يهضر على الصحراء الشرقيه. بغينا الصحراء الشرقية ديالنا ترجع. توات وبشار وتندوف وداكشي كلشي بغينا يرجع، ولا لا تلمسان ترجع للحضن الام. السلام عليكم.